انظر إلى جمهرة الناس في الساحة. أجل، وهم يعلمون أن المطر لن يهطل. هذا صحيح، إنهم يعلمون. إذن لماذا؟ إنهم يأملون، ليس إلا. لا سبيل ولا أمل أمامهم غير التشبث بالوعود فقط. أود أن أنظر إلى وجوههم وهم عائدون خائبين. أما أنا لا أريد، لا أريد. أتدري يا فضل، كان وجوده قبل أيام عبئا ثقيلا علي، وسلبني الهدوء والراحة، ولم أذق طعم النوم. لم أكن أعرف اضطرابا كهذا من قبل. لم يحاربنا ولم يهاجمنا بكلامه. لقد كنت أرى دائما نواياه في ناظريه وكيف يريد أن يهز أركان حكومتنا. أقولها لك بصراحة، لقد فكرت مرارا في مسألة قتله، وبحثت في سبل عديدة، لكنني أحسست أن هذا ما يتمناه أبو الحسن بالتحديد. فهو يتمنى أن نقتله ليصبح خالدا كآبائه تماما، وهذا ما كان يحيرني، ولم يسمح لي باتخاذ القرار المناسب. أما اليوم فلأول مرة أتنفس بارتياح، وأنا مطمئن أن كلامه سيمر علينا مرور النسيم الذي يدغدغ وجنتينا بلطف، فأبو الحسن لن يستطيع بعد الآن أن يفعل شيئا، أليس كذلك؟ بلى كذلك يا مولاي. أقترح من اليوم أن تبعد عنه كل الحراس ولندعه في حال سبيله. هذا جيد. واطلب من هشام أن يرفع عنه القيود وأن يستقبل من يشاء من الناس. أنا حاضر. أنا وأنت علينا أن نقلل تدريجيا من لقاءاتنا به، ومن ثم نمهد الأرضية لعزله من منصب ولاية العهد، ثم ننتظر الفرصة المناسبة لإعادته إلى المدينة. ما رأيك في هذا؟ أظن أنه لم يعد يشكل أي خطورة علينا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
لله الذي لا يحمد على مكروه سواه. الحمد لله الذي جعل نعمه تستدر بالشكر وتدوم بالحمد. الحمد لله الذي يمن علينا بنعمه في كل زمان ومكان، ونستعين بالله على ما نحن فيه. إلهي، لقد لجأنا إليك والقحط والجفاف قد حلا بنا، مواشينا قد نفقت، وأولادنا يتضورون جوعا وعطشا. إلهي، أنزل علينا من غيث رحمتك، ووسع علينا من بركتك وفضلك، ومن علينا بزاد عطفك ورأفتك، واسقنا سقيا نافعا عاما غير ضائر ولا رائث، يا أرحم الراحمين. أبدا، لا شيء جديد. ما بالكم؟ إلى متى تنتظرون؟ لن يهطل المطر. أنا عائد. هذا الرجل محق. أنا أيضا ذاهب من هنا. أنا أيضا تعبت من الانتظار. يجدر بي أن أعود. تمهلي، سنأتي معك. أيضا سوف نعود. انهضوا هيا.
إنها تمطر. إن المطر يتساقط بغزارة. إنها لمعجزة. شكرا لله. باعتقادي أن استجابة الله لعلي بن موسى الرضا كانت كرامة وفضل، فقد أمر الله الريح بالهبوب فهبت وأتت بالسحاب، وبعد ذلك أمر السحاب بأن يمطر، ولم يكن أمام السحاب عندها إلا إطاعة الأمر. إن لم تكن كرامة فما هي؟ أتريد القول إنه نبي؟ إنما قام به عمل الأنبياء. أخبرني، لماذا تهذي هكذا يا رجل؟ لقد رفع أبو الحسن يد الدعاء إلى الله عز وجل سائلا إياه إنزال المطر، فاستجاب الله لدعائه. إن كانت فعلا مسألة دعاء فلما لا يستجاب دعاؤنا؟ لأن أبا الحسن إمام وله مقامه عند الله ليستجاب دعاؤه. صحيح، هذه هي الحقيقة. بما أن أبا الحسن إمام وله مقامه ومنزلته عند الله، فقد منحه الله كرامة استجابة أي شيء،
وكل أمر له مطاع بإذن الله. أتريد القول أن لا دخل لأبي الحسن بما حصل؟ نعم، هذا ما أعنيه. لكنني رأيتك تتوجه إلى الصحراء مع الحشود وتدعو الله ليهطل المطر. صحيح، لقد ذهبت لأنني كنت متحمسا ومندفعا لأرى ما سيفعله الإمام علي الرضا. وماذا فعل؟ لا شيء، تغير الجو وهطل المطر كالعادة، كما في كل عام. باعتقادي أن أبا الحسن هو قائم آل محمد، هذه هي الحقيقة، وسيبقى في الدنيا حتى يملأها عدلا ولا يمرض ولا تطرق الشيخوخة بابه ولا يعرف للموت معنى. مجموعة من الناس قالت ذات الشيء بحق أبيه موسى بن جعفر، وقد سمعت بنفسي أبا الحسن وهو يلعنهم، وها أنا الآن ألعنك.